J'espère que vous allez bien. اليوم نطولوا شويه الهضره بزاف. غادي نكملوا لا سويت على فيديو باسي اللي كانت على لي ماتريس فيش تي دي دو ستو يونيفرسيتي دو ستو. بون وين كنا دروك عندنا حسابات. قال لكم قالنا حسبوا طاونا اون ماتريس، طاونا باغ اكزومبل لا ماتريس سي، سقدوا طاونا لا ماتريس سي اش تقول؟ فوالا تقول 1 0 moins 2 0 moins 1 3. هادي لا ماتريس اللي عندنا. غادي نكتب لك حل باش يبان. فوكس. قالوا لنا حسبوا 1 1 tiers ولا 1 demi؟ صح، 1 tiers de c. كيفاش نديرو؟ هي معناتها 1 tiers de 1 0 moins 2 0 moins 1 3. كيفاش نحسبوها؟ نضربو، ياك ضرب، نضربو 1 في 3 في 1 1 على 3. هادي في هادي 0، هادي في هادي moins 2 sur 3، هادي في هادي 0 moins 1 sur 3 et 1. هذا هو الريزلتو. بون غادي لا فيديو تكون شويه طويله، غادي نتعلموا كيفاش نخدموا تاني بالكازيو. كيما هاد الحساب كيفاش نديروه باش نتاكدوا بلي انني بوسيبل يعطونا حساب كبير على هاك ولا سي با. المهم خاص ديجا الحاجه الاولى الكازيو تاعنا نديروها جو سي با اذا يتبان، نديروها في لي ماتريس، سما نديروها في 6 سي بون. نكتبوا لا ماتريس تاعنا غادي خيروها الشكل تاعها اللي درنا هذاك النهار لو تيب. هذه راها من تيب 3 2 دونك 2 نعمرو 1 نكتبو ابخي نديرو ايغال 0 moins 2 0 moins 1 et 3. سي بون كتبنا لا ماتريس تاعنا. نخرجو باش تبان، نخرجو ابخي حنا خصنا ندير نكتبو 1 sur 3 فوا شيفت عند الكات ماتريس يخرج لنا هاد لو طابلو. نروحو عند لا ماتريس اللي انا كاتبينها دونك 3 ايوا نديرو ايغال. هاي دي لا ماتريس 1 sur 3، هادي moins 2 sur 3. بون كيما نشوفو هنا كي رانا هنا كتبت لنا moins 2 وهاد لو شيف وهاد الحيه 3. هادي في لي ماتريس في الكازيو هي نفسها moins 2 sur 3. عاود نزيدو نهودو هنايا اش كتبت لنا moins 1 sur 3 وحداها راه لو 1. سي لا ميم شوز اللي لقيناها هنا دونك اوني جوست كونفيرمو بالكازيو. سي بون تعلمنا كيفاش نحسبو بالكازيو. طاونا ابخي شوفوا اي حاجه يعطوها لكم حسابات وصاي تحسبوا هادي باغ اكزومبل كيما عطاونا ابخي طاونا سي بلس 2 سي. الحاجه الاولى نحسب 2 سي ندير بلا ميم ميثود تاع هادي 2 فوا 2 باغ اكزومبل هنايا راها 2 دونك 2 فوا 1 2 فوا 0 2 موان 2 اكسيتيرا. نحسبوها ونوجدوها ابخي نديرو سي بلس 2 سي. شنو لقيناها؟ جاتنا 1 0 moins 2 0 moins 3 plus هذه اللي حسبناها ديجا اللي هي 2 سي 2 0 moins 4 0 moins 2 6. كي نديرو لا صوم تاعنا واش هذا بلس هذا 2 هذا بلس هذا 0 هذا بلس هذا moins 6 هذا مع هذا 0 هذا وهذا moins 3 هذا وهذا 9. سي بون سي لو ريزولطا. نبغوا نحسبوها بكازيو تاني لا ميم شوز كيما قبيله. نكتبوا لا ماتريس ا ونكتبوا لا ماتريس بي ونديروا شيفت ايوا نعاودوا. بون ما غاديش نركز اليوم على الكازيو. بون ابخي طاونا سي فوا دي ضرب. خاصنا قبل ما نروحو نديرو الضرب خاصنا نشوفو اذا ديفو يقولك اسكو نقدروا نديرو الضرب كيما في الفيديو باسي اللي سقساونا لي برودوي اللي نقدروا نديروهم. صاي قلنا بلي الشرط لازم ان بلوتو ان ايغال ان بريم.
سي بون. الضرب عنده طريقه اللي بون. هنا درنا سي فوا دي، نرسمو كي الجدول، نكتبو سي فوا دي بالترتيب كيما راها باسكو عندهم علاقه بالان والام، ما نقدوش نقلبو. نكتبو لا ماتريس تاعنا تاع سي، ونكتبو ثاني الفوق لا ماتريس تاع لو دي. وما لازمش نقلب، ما نديرو دي فوا سي باسكو هنا يتبدل لو ان ولو ام اللي هو الشرط تاع الضرب. اتونسيون. اي بون، حنايا غادي هنايا يخرجولنا نكتبو شحال من نمرو غادي يخرج لنا على حساب لي ماتريس اللي عندنا باش نعرفو واش غادي نلقو. دونك عند الاولى لو بروميير بوين نرسمو كي المعلم متعامد متجانس اللي نعرفوه، والارقام كاع اللي دخلوا في داك المعلم غادي يسحقوهم. نديرو لو 1 فوا موان 2 بلس 0 فوا 1. هذا قاعده هكا نحسبو. نديرو الاول في الاول زائد الزاوج في الزاوج، ونلقو الرقم تاعنا نحسبوه نورمال. نديرو بلس بيناتهم ما نغلطوش. لقينا هنايا موان 2 نكتبو على موان 2. وبنفس الطريقه نقعدو هكا معلم متعامد متجانس هكا تعاونكم. رحنا هنايا باش ما نضيعوش الوقت، درنا الاولى والثانيه وصاي. هنايا تاني دخلنا الموان 1 فوا 1 ابخي 3 فوا 1. نديرو الضرب تاعنا ونجمعو هنا لقينا 2 نروحو نكتبو عنا 2. وبلا ميم فاصون نعمرو كاع لا ماتريس تاعنا اللي هي برودوي دو دو ماتريس اللي هي سي فوا دي. نقدرو ميم بالكازيو نكونفيرمو باسكو لي ماتريس نقدروا نديروهم بالكازيو. جو كاين غير حاجه وحده اللي ما نقدروش نديروها بعد نعرفوها. هنا عمرنا لا ماتريس تاعنا. دوك نروحو نكونفيرمو لا كالكولاتريس، نروحو نديروها اون مود ماتريس اللي هو نيميرو 6 ماتريس. ابخي نديرو شيفت 4 نديرو 1 لو طون نديرو 1 نروحو نديرو ماتريس ا. ايوا نديرو لو تيب تاعها ونبداو نكتبو كيما هنا انا كنت كتبتها ديجا. نعاودو نروحو نديرو شيفت نروحو ماتريس بي نديرو ماتريس بي نكتبو نروحو نشوفو التيب تاعها ونعمرو نكتبو لو شيفر نديرو ايغال شيفر ايغال شيفر ايغال. ابخي نديرو في اسي وبعد نديرو شيفت ماتريس نديرو 3 فوا شيفت 4 4. ايوا نديرو لو برودوي تاعنا تخرج لنا لا ماتريس. ها هي لا ميم اللي لقيناها كي حسبنا. لا ميم بون جو كراني غلطه تما ما كاش 3 في ماشي 3 1 ني غلطه في الكتابه. ابخي عندنا لو ديتيرمينون نروحو نحسبو لو ديتيرمينون. افون عندنا دي بيسونس 2. كي تكون عندنا اون ماتريس يقولوا نحسبوها لنا او كاري نديروها هي في نفسها ونحسبوها بلا ميم ميثود تاع الضرب. تما خاصكم نعرفوا طريقه الضرب. كي يعطوك دي بيسونس 2 ديرها هي في نفسها ونديرو بنفس الطريقه. وكي يعطوك دي بيسونس 3 دير دي فوا دي بيسونس 2 ودي بيسونس 2 تكون حاسبها قبل. دروك نروحو نديرو لو ديتيرمينون. calculer le déterminant de D. هنايا لو ديتيرمينون دو دي غادي نروحو نحسبوه. عندنا دي نكتبو لا ماتريس تاعنا حدانا سي اون ماتريس كاري دو تيب 2 2. نديرو ضرب الطرفين. نضربو الطرف الاول ناقص الطرف الثاني. ثم كيما هنايا نديرو موان 2 في 1 موان 1 في 1 ماشي كيما الطريقه تاع الضرب. صاي نديرو موان 2 في 1 ناقص 1 في 1 ونحسبو لو ديتيرمينون تاعنا
نلقوه عدد، هذا عدد ماشي ماتريس، نقدروا نفيريفيوه بالكالكولاتريس بيان سور. عاود قالوا لنا لو ديتيرمينون دو او في ليكزارسيس تاعنا، نكتبوا بيان سور حدانا لا ماتريس، باسكو كون ما كتبوهاش ما غاديش نعرف كيفاش نخدموا. جوغ طرق ساهلين شولا اللي قالهم المعاوده، باسكو كاين بزاف الطرق اللي غادي نحسبوا بهم شحال من حاجه. كيما هنا نديرو عنا ا و بي و سي اللي هما موان دو، كيما هنا نديرو الاشاره تاعنا بلس ا موان بي بلس سي، كون عندنا دي نديرو موان دي، ايوا نكملو نروحو نكتبو بلس ا، نروحو نديرو صبعنا عنده ونديرو مع متعامل متجانس، نمحو كاع الارقام الباقيين والباقي نكتبوه على شكل ماتريس. عاود لا ميم شوز بور لو بي، نكتبو موان بي، نروحو مع المتعامل شوفوا هذه غير تاعي انا مع المتعامل متجانس، حاجه تقولها كاش واحد بيناتنا، نسوبريمو الباقي واللي بقانا نكتبوه على شكل ماتريس. عاود لا ميم شوز بور لو سي، شنديرو مع المتعامل متجانس. ايوه والباقي نكتبوه حاجه غير تخلطوا اتونسيون، باسكو حاجه سهله ما نتخلطوش فيها. وهذه لا ماتريس الصغيره اللي تشكلت لنا هي نفسها كيما الشكل تاع اللي قبلها اللي درناها في الدي، تشبه لها ديجا هي عندها نفس الشكل، دونك نخدموها بنفس الطريقه، الحساب العددي تاعها يكون بنفس الطريقه. دونك بلس ا والموان بي وموان سي نعوضوهم، انا كتبتهم غير باش نفهم. دونك البلس ا سي موان دو، لو 1 لو 0. نروحو نعاودو نكتبو كيما نقولو الكتابه الصحيحه دروك. دونك عندنا لو ديتيرمينون دو او هو موان دو، حلو قوس موان دو في 4 موان 0 في 1. موان بون يا غلطه في الكتابه. عاود موان بي، نديرو موان 1 فوا 4 موان 0 فوا 0 موان 1. أنا غلطة في كتابة جماعة، موان تما ماشي بلوس بيناتهم. عندنا لو ديتيرمينون دو، دوك هذيك تروح 0 اخرى ملي تروح 0 وعند نروحو نديرو يعني موان دو في موان وي. ليكزارسيس تاعنا واش قالولنا موان ديتيرميني لا ماتريس انفيرس دو دي موان 4 اي او. تما كي يقولك قادر يكتبها لك كتابيا ماتريس انفيرس باغ اكزومبل 2 دي، ولا ماتيماتيكمون يكتب لك دي بويسونس موان 1. هنا عندنا قانون لازم جماعه نحفظوه. واش يقول هنا؟ غادي نديرها لا دي بون دي موان 1 هي 1 sur le déterminant de d fois le cofacteur de d. تبغي تكتبها هنا ولا ما تكتبهاش؟ مهم هذا قانون لازم يتحفظ، بلا بيه ما تحلش السؤال كي يقول لك لا ماتريس انفيرس ولا يكتب لك كيما في هذه الحاله دي موان 1 وهذه ما كاش في الكالكولاتريس، ثم قانون لازم تحفظه. ديتيرمينون بالك تلقاه فيت في ولا، وهذه دروك نحسبوها، هذه سموها كوفاكتور، وهي c'est un ensemble des comatrices. دوك نشرحوا هاد المصطلحات هادو من جبناهم. نكتبوا بعد لا ماتريس تاعنا دي اللي تقول موان دو 1 1 شنو راح نديرو يا ربي
الاشارات اللي غادي نسحقوهم في لو كوفاكتور كي تكون عندنا ماتريس من دو دو نديرو بلس موان ودوك نفهمو اون ديتاي شنو راح نديرو. حنا لا ماتريس باغ اكزومبل هادي دي، هاد المكان سموه دي ان ان، هذا سموه دي ان دو، هذا سموه دي ان دي دو ان، وهذا دي دو دو على حسب في لو تيب. مهم باش ما نضيعوش وقتنا، انا خصني لو كوفاكتور اون جينيرال، تما خصني سي، وهذا متكون من سي ان ان، سي ان دو، سي دو ان، سي دو دو. هادو حنا لازم نلقوهم. دونك سي ان ان هنايا كيفاش نجيبه؟ نروح عند الموان دو، ندير صباعي ولا ما نديرش صباعي، نجيب قلم رصاص عند هاد البلاصه سي ان ان، نروح هنا ندير هاك النيميرو اللي بقى لي نكتبه ونعطيه الاشاره اللي راني دايرها. نروح نديرو سي دو دو، نروحو خصني هادي، خصني دي، ندير هاك اللي بقى لي موان دو، نكتب موان دو، اشاره هادي موان بلس. وكيما هنايا في السي دو دو نكتب موان دو اللي راها عندها اللي بقات لنا كي درنا هاك موان دو، نكتب موان دو ونعطيها الاشاره اللي راني دايرها. دونك هنا ما غادي يتغير والو، تبقى لي موان دو. هادو كاع نعمرهم كيما هاك، غادي يجيني لو كوفاكتور سي اون ماتريس. هنا هنا جاتني موان دو، الاخرين غادي تاني كنت تخدموهم تلقوا هنا موان زان اي موان زان. لقينا الكوفاكتور تاعنا، حنعاودو في القانون. دي موان زان هي ان سور لو ديترمينون دو دي اللي حسبناه قبيله، لقيناه موان 3. دونك الموان يطلع فوا الكوفاكتور اللي هو اون ماتريس. وهذه ما تفكركم بوالو، هذه كيما اللي درنا قبيله، كنا نضربوا عدد في مصفوفه، اي نروحو نديرو ثم هذه لافين تاعها واش تجي. هذه في هذه موان 1 sur 3 1 sur 3 et moins 2 مع لو موان 2 sur 3. وهذه هي لا ماتريس انفيرس 2 دي. في لو كا تاع الاو، في الكا تاع الاو كنت تبغوا ديروا لا ماتريس انفيرس، راها عندكم بالشكل A B C D E F G H I. راها هذيك طروا الاو، راها طروا التيب تاعها. كي تدو هاد الاشاره، كي تدوها ديروا بلس موان بلس موان بلس موان بلس موان موان. الاشارات هادو لازم تعقلوهم. وكون كانت كات تدو بلس موان عاود هنا بلس. مهم تخدموا بهاد لا لوجيك اي وتحسبوا تلقوا الاو. اللي ما لقاهاش يسقسيني في الانستا ولا ليسونسيال، على بالي تلقوها ماشي حاجه صعيبه. شو باقي لنا من هاد ليكزارسيس؟ نورمالمون هذا هو ليكزارسيس اللي عندنا. اي بون كوراج. جيسبر كو لا فيديو ما كانتش فريمون طويله ولا صامته ولا جي في مون بوسيبل. تشاو.